اتركيه، عيشي حياتك. لما أي واحد يحكي لي زي هيك أعتبره عدوي، يعني إنه أنت ليش بدك تخرب أسرة، وإنه هو بالعكس سندي حتى لو إنه بنفسه حتى أحياناً. لما أحسه بده يوقع تعرفي أحمله من بين إيدي هيك، أحمله وأرفعه عادي. هلا بدهم يجوا اثنين يشيلونا عن الكنباية، اثنين ما بيقدروا يشيلونا، بس هي كانت لحالها تشيل. طبعا لما حكوا لي انا بالبداية يعني قدامه وقدام اخوه ما اظهرتش يعني. فانا التفت عليها هيك فعلا شفتها، كانوا دموعها نازلات. ما بدها تظهر الي. الاشياء اللي انت كنت تعمليها قد هذا الشيء كان مرهق؟ مرهق، استنزاف. احنا جسدين وروح واحدة، يعني هذول 30 سنة مش يوم يومين، يعني يوميا تعمل علاج طبيعي، يوميا تعمل كذا. أنا يعني ما كنت محتاج أي شيء آخر، صح أنا بتحركش بس كنت مش محتاج أي شيء لأنها كانت تعمل كل شيء.